السلام عليكم خياتي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل مهنيين وبصحه جيدة. سمحوا لي البنات على هذا الغياب الطويل لظروف خاصة. شوفوا خياتي، اليوم جبت لكم حاجة جديدة. شوفوا، في هذا الغياب بعثوا لي بزاف les messages في الميسنجر، قالوا لي ديري لنا هكذا اكسسوارات تاع الحنة، تاع رباطات الحنة. قلت نبدا لكم هكذا باكسسوار كما يقولوا رباط الحنة بسيط، ومن بعد اللي حبيتو نزيد ندير لكم نوع واحد اخر من هادو الرباطات، ما عليكم غير تكتبوا لي في التعليقات وان شاء الله نلبي لكم رغباتكم. وشوفوا خياتي، كل خطره نوعوا حاجات، ساعة اكسسوارات، ساعة رباطات الحنة. دوكا في الصيف الحق كي يكونوا كما يقولوا يلحقوا العراس وقاعيتيك، صافي كل خطره نديروا حاجات جدد. ما عليكم غير تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم هكذاك باش تعم الفائدة، باش يلحق هكذاك اكبر عدد ممكن ان شاء الله، واللي مهتم يلحق له الفيديو. ما تنسونيش في les j'aime، وما تنسوش اللي ماشي مشترك في القناة يشترك فضلا وليس امر، باش هكذاك تزيد ترفع هذه القناة، وبكم نتوما اني نزيد نعطيكم ما اكثر ان شاء الله. شوفوا خياتي، اول حاجة واش نحتاجو؟ شوفوا، نحتاجو هذاك العقاش الخشين، ونسحقوا هادوما les porte-gâteaux، هادو يتباعوا عند لوازم تاع الحلويات، ونسحقوا الحاشية تاع 2 سنتيمتر، ونسحقوا les cotons disques، ونسحقوا هادو الشمعات المدورين. شوفوا، طريقه جد سهلة، ما عليكم غير تشوفوا، تبعوا الفيديو الاخر، تشوفوا الطريقة تاعي كيفاش درناه. اول حاجة واش نديرو؟ نحكمو هادوما les porte-gâteaux تاع الحلويات، كما قلت لكم راهم يتباعوا عند يبيعوا لوازم الحلوى. نحيو هذاك الزايد، ومن بعد نحكمو اللصقه تاع السيليكون، نديرو لصقه تاع السيليكون في الوسط هكذا باش نثبتو هذيك الشمعة. شوفوا خياتي، اللي حابة ندير لكم اكسسوارات واحد اخرين من رباطات الحنة، ولا حبيتوا رباطات جهاز العروس، اي عروس المقبلة للزواج، اي حاجة حابة نديرها لها تكتب لي في التعليقات، وان شاء الله نلبي لها رغبات تاعها. كما قلت لكم، انا حاجة اللي نعرفها راني نوريها لكم بكل صدق ومحبه. شوفوا خياتي، اول حاجة واش نديرو؟ بعد ما لصقنا هذيك الشمعة، نحكموا هذا les boules تاع اللؤلؤ هذاك الكبير، راح نديرو صاير داير كامل على الشمعة، نديرو بك اللصقه تاع السيليكون bien، ونزيدو نثبتو هذوك اللؤلؤ صاير داير على الشمعة. دوك انا نكمل كامل نلصق هذاك العقاش ونرجع لكم نكملوا la suite تاعنا. شوفوا خياتي، بعد ما كملت le tour كامل لصقت هذاك اللؤلؤ بهذه الطريقة، شفتوا كيفاش خرج؟ ما شاء الله روعه. ومن بعد نقلبو هكذا بهذه الطريقة، راح نلصق الحاشية. شوفوا الحاشية ديروها قيس 50 سنتيمتر، ومن بعد رانا نطويوها على زوج، على حسب كيفاش نديروها على اليد وتتربط، شغل تكون كي تجي راح تربطيها تكوني à l'aise. واللون تاع الحاشية وانتي و le choix تاعك، انا درتها في ال blanc، تحبي ديريها في ال rose، تحبي ديريها في الغوج، انتي و le choix. المهم كيما عودتكم دائما نقول لكم، المهم تبعوا الطريقة. نطويوها هكذا على زوج، ومن بعد باش نديرو هذا الشكل، ومن بعد نحلقوه بال briquet باش هكذاك ما يتسلناش، ومن بعد نطويو الحاشية en deux باش نديرو المنتصف، باش تجينا سوا سوا على الدائرة تاعنا بهذا الشكل. شوفوا خياتي، انا خيرت لكم هذا الموديل وساهل صافي، تقدر اي وحده تقدر ديرو. ديروا هكذا لتوزيعة الحنة ولا ديروا للحنه ليها بهذه الطريقة. ومن بعد نحكموا coton-disque. انا تحبي ديري واحد ولا تحبي ديري زوج؟ انا راح ندير زوج، ندير لصقه تاع السيليكون باش تجينا زعما خشينه، même زعما وحده كي دير الحنة اي ما تخرج لهاش الحنة. ومن بعد نديروا اللصقه تاع السيليكون ونثبتوها في الدائرة تاعنا بهذا الشكل. شفتوا حاجة سهلة وبسيطة. même هكذا ولا حبيتو ديروهم كمشروع ما عليكم غير تحسبوا شحال سقاموا لكم الدوزان وتزيدوا حق يديكم. شغل هكذا اللي حابة دير كمشروع تبدا بمشاريع صغيرة ومن بعد بالعقل بالعقل تطور في روحها. شفتوا خياتي كيفاش خرجت ما شاء الله، حاجة بسيطة و cute. هكذا ديريها. هادوما توزيعات الحنة. دوك انا نشعلها لكم وتشوفوا كيفاش خرجت. شفتوا خياتي تخرج روعه، تخرج magnifique. هكذا ديريها لتوزيعات الحنة. شفتوا خرجت ما شاء الله. حبيباتي ولا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وحبابكم هكذاك باش تعم الفائدة، باش هكذا اللي تكون مهتمة يلحق لها الفيديو. اي عروس اللي تكون حابة دير هذا الموديل يلحق لها الفيديو. نخليكم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه حبيبات قلبي.